لا إله إلا الله محمد رسول الله. هاي نادرة، لا بتقول لي مش نادرة. مش نادر. هذول الكيتهن أنا أصليات. على شو؟ نظفتهن قد ما بقدر. ولا كين هذول؟ بعدة محلات. مش منطقة واحدة. بس هذول نظفتهن غلبني. بس هاي واحدة منهن أبصر شو نوع النحاس هاي. نحاس؟ هاي نحاس؟ ذهب هذا. ذهب يعني بتسوى شيء؟ ذهب. يعني هاي بتجيب لي مصاري؟ شو بشوفك صحيح؟ قد بتسوى؟ بدك نتأكد منها؟ افحص لي اياها. فيها مكتوب بالنص محمد رسول الله على هاي الجهة، وبالنص مكتوب لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذا من تاريخ أيام العباسيين، يعني عمره حوالي 1245 سنة هيك شيء. بالفترة العباسية بقي الإسلام بعزه، بقي ذهب بكميات عجيبة غاد. عملة زي هاي تنباع $6000، وضع زي هاي تنباع حوالي 3000. كل اللي شرحت لي إياه بس $3000 سعرها؟ الخلاصة شو بدك تسوي؟ أنا بشتريش آثار وممنوع ومش شغلي. اللي بقدر أساعدك فيه كزبون إلي إنك اشتريت من عندي جهاز، إن أنا أعطيتك عنها معلومات وشايف إنها ذات قيمة يعني. بعد اللي شرحت لي إياه أنا شو $3000 هاي بالنسبة لي بتسوى أكثر، مش راح أبيعها هاي. هاي بالنسبة لي أغلى بكثير من الآلاف الدولارات، إشي غالي عندي هاي. صراحة إشي روعة. هاي راح أعملها سنسار وألبسها لبنتي، مش راح أفرط فيها من مرة. حلوة. إشي نار، يعني برضو عليها التوحيد، برضو حماية، يعني ذكر الرسول عليه الصلاة والسلام عليه. الصلاة والسلام. يسوى الدنيا كلها، وبالذات على بنتك أخرى ما حداش بيستاهل أكثر منها.